أنا غابت صور كل معارفي عن ذهني، بما فيهم زوجتي، أبي، إخواتي. الصورة الوحيدة اللي كنت هي اللي ما غابت نهائياً هو صورة بنتي. بمرة من المرات أنا كتبت رسالة لأبي بإحدى الزيارات. كتبت له لأبي إنه أنا بعرف إنك أكثر واحد مفتقدني بالحياة، لأني أنا أكثر حدا مفتقد له بالحياة هي بنتي. أنا اسمي مالك دغستاني، متزوج، كان عندي طفلة عمرها 4 سنين، كانت زوجتي حامل بهذيك الفترة. بخريف 87 أعتقد الساعة كانت 1 بالليل، ساعة ندق الباب. بالإحساس أنا كنت غفيان، يعني بالإحساس عرفت إنه هدول هن بالتعريف السوري يعني المخابرات. فيعني جيت واقف رأسا، يعني بحركة أوتوماتيكية جيت واقف، فتحت الباب، دخلوا عناصر ودخل ضابط، فتشوا البيت. كانت بنتي نايمة بغرفتها، ففاتوا على غرفتها فيها المكتبة. قلبوا الألعاب تبعها، كانوا بكرتونات الألعاب، صاروا يحطوا الكتب بدهم يساطروهم بالكرتونة. ففائت صارت تبكي، أما استأذنت من الضابط إنه تنقلها على الغرفة الثانية، فنقلتها مشان ما تشوف المشهد يعني، واخدتها على الغرفة الثانية. طفلة تابعت نومها طبعا، وهن أخذوني للفرع. نحن نازلين على الدرج تفاجأت أنا أنه في كمية عناصر، في 3 سيارات، في على الدرج كان في ناس فوق، في بحديقة البناء كان في ناس متخبيين وراء المزروعات يعني تبع الحديقة. فكلهم انطلقوا وانضبوا بالسيارات وأخذوني لفرع الأمن العسكري بحمص. فكانوا نسيانين يجيبوا كلبشة، ونسيانين يجيبوا بسموها الطماشة اللي بيحطوها على العين. فاضطروا 2 يضلوا ماسكيني من ايدي ومرجعينهم لورا بالسيارة ومنزلين لي راسي بالسيارة. فلدرجة عم قل له لواحد انه يعني ايدي، قال لي انه راح تنخلع، قال لي بنركب لك غيرها. كان الموضوع يعني صادم، أكثر من صادم، إنه هالنقلة بين ها3 دقايق بين البيت وبين الفرع، بين عالمين مختلفين على الإطلاق. كان في شيء صادم، ورغم كل معرفتي النظرية عن فروع الأمن بسوريا كان في شيء صادم. صعب كتير الانتقال من عمل محترم، من بيت يعني معقول، من أجواء إيجابية بعملك، الناس بينادوا لك يا أستاذ وكذا، لتفوت لمكان الناس كلها عم تهينك وتشتمك وتناديك بأوصاف بذيئة ومرزولة. وأي حدا مهما كان نكرة بالفرع ممكن يشتغل فيك ويعذبك أو يضربك أو كذا. أول ما فتت للتحقيق وكنت واقف ومغمض عيوني وإيدي لورا بالقيد، نده العقيد علي إسماعيل شهبور، هيك اسم. ففاتوا 6-7 عناصر لجوا للغرفة. يعني شهبور هذا يبدو اسم حركي عنده للجلاد،
فبس يقول شهبور بفوتوا شهابير، يعني مجموعة من الجلادين. بثواني بصير الواحد محشور، بيجيبوا دولاب سيارة مستعمل، وبيحطوا بفوتوا راسه واجريه فيه، وبيقلبوه هيك بصير راسه من تحت واجريه من فوق. بيربطوا الرجلين بعصاية والى حبل، وبيشدوا ولا حتى الاجرين، وبيجتمعوا جلادين اثنين من جهتين، كل واحد معه كبل كهرباء بسموه الكبل الرباعي. انا بدأت اصرخ، صوتي اللي طلع انا هلا لو بسمعه بنكر انه هذا صوتي، هذا انا ما بصرخ هيك، هذا ما صوت بشري. انا كانوا بهدول اليومين رجلي صاروا وكثير اعضاء من جسدي يعني صاروا ما بعرفهم، يعني طلع عليهم انه هاي رجلي، انا ما رجلي، لانه كانت رجلي عكس الطبيعه. عاده الرجل من تحت نحيفه، من فوق عند الفخذ مثلا اتخن. انا كانت بالعكس، كونيك نازل لتحت، يعني تحت هيك رجلي. وكان في بدا عفن، يعني ما بيعالجوا، ما بيحطوا اي معقمات بعد التعذيب، فكان في عفن بالرجلين. كان ما محتاجين يعذب ويضرب، كان مجرد انه يحط اصبعته بكفي، يعني انه هاي حاله تعذيب. المشي عليهم كان حاله تعذيب. انا باليوم الثاني ساعه طالعوني وضربوني، الحقيقه صرت فتش بالغرفه انه ممكن يكون في شيء مسدس. فكرت انه اذا بلاقي مسدس اقدر يعني غافل المحيط اللي حولي واوصل له مباشره، انا بقتل حالي. كان الموت هو حاله نجاة من الحاله اللي انا فيها. اسهل حالات الموت، ولانه يتحول لحلم، بعتقد هو بسجون حافظ اسد وبمعتقلاته، انه بصير الموت حلم تتخلص من هاي الحاله. أنا كنت أثناء التنظيم كنت منظم بحزب العمل الشيوعي بسوريا، وهو حزب محظور وسري. لبين ما أقنعتهم أنه أنا تارك الحزب صار لي سنتين، وصدق بالآخر. طبعا رغم أنه صدق، بس قال لهم يلا أنا اقتنعت أنه ترك الحزب، هو نفسه علي إسماعيل، هلأ اضربوه لأنه ترك الحزب. هيك مزاج، يعني حالة مزاج. صار مجرد أني أسمع صوت إجرين عم تمشي بالكوريدور، كنت أعتقد أنه جايين ياخذوني لجولة جديدة، وهذا لحاله كان رعب. يعني كنت أحيانا بتمنى الواحد يكون فقر يفوت بثقب وما يوصل لإيديهم مرة تانية. أحيانا يكون ما جايين مشاني، بس أحيانا إيه، كان رقم زنزانتي 10. كان مجرد يلفظ حرف العين قبل ما يوصل للتاء المربوطة، أنا أكون عم أتصبب عرق يعني. صباح اليوم الرابع بعتقد نادوا لي من الصبح انه جيب يعني طلع، ما كان معي اغراض. انا اعطوني اغراضي، عرفت انه نحن رايحين على فرح فلسطين حتما. وساعة وصلنا، انا طبعا طالع من البيت بدون حذاء، بس بشحاطة، فكان تحت باطي شايلها لانه ما بتفوت برجلي. فمشينا بالشمس على زفت حار جدا. كانت هاي اللحظات اللي قطعتها فوق الزفت الحار من أصعب اللحظات، كانت فظيعة. وساعة فتنا على الفرع، أحد السجانين وأنا مغمض عيوني
سأل إنه هدول منين جايين؟ أجابوا أحدهم إنه من فرع حمص. قال فرع حمص ما بيعرفوا يحققوا هدول، شو منفضين لهم غبرة؟ موضوع مواجهة التحقيق ما كان بطولة، كان ربما مصادفة، كان ربما مقدرة ذاتية على الاحتمال، تختلف من شخص لشخص. ما بعرف كيف بدي أوصف هذا الموضوع، بس قد يكون فعلا هو حالة بدوية، إنه ما بصير الناس يشوفوك أو يعرفوا أنت كيف إنك انهارت. يمكن هذا اللي خلاني أنا أصمد، بين قوسين يعني صمود. السجن هو المكان الأمثل يمكن بالحياة لصناعة الأوهام والخيالات الجميلة عن الحياة. بما أنه ما في مستجدات بالحياة، هو حياة روتينية، فغالبا الواحد ليقتات فبيقتات على الذكريات، بيستحضر الناس لعنده لأنه هو ما قدر يروح لعنده. في أشياء تعرف بالافتقاد، افتقاد المكان، افتقاد الأنثى، افتقاد الناس. السجين بيستعيدهم بطريقة خليني أقولها روائية. بتصير المرأة اللي بيحلم فيها أو بتصير من أجمل النساء، بتصير يعني خارقة الجمال، بتصير منعاج يعني بالسجن. المكان اللي بيستعيده البيت مثلا بصير بيت أسطوري. بعد حوالي 2.5 من اعتقالي وصل خبر للسجن مع زيارة من ناس مزارين أصدقائنا معتقلين قدامى أنه مالك صار عندك بنت تاني. وكان يوم اللي اجت الزيارة كان صار عمرها أقل من 3 سنين بشوي. أخي الكبير قال لها بنتي كان شايلها، أشار لها بإيده إنه هذا البابا. فسألتني أنت البابا؟ قلت لها إيه. ما حكيت. طلبت من عمها ينزلها على الأرض، نزلت وراحت تلعب بالصالة من جهتهم، من جهة الشبك تبعهم. عموما ما هيك ما هيك بصير، ما هيك يكتشف الأب. الأب يشرب مع الحياة، الأب والأم طبعا لا يكتشفوا فجأة. ما بصير يعني ما حالة إنسانية أنه بنت تجي وتسأل أبوها أنت البابا. هذا سؤال ما بينسأل غير بظروف سجون الأسد، يعني ما بصير، ما هيك بصير الحياة. هذا السؤال اللي سألته بنتي أنا لليوم بفكر فيه، ولليوم ما بيروح من بالي، ودائما بتذكره. وبتذكر هاي اللحظات هي أقسى شيء بالسجن بتكون، إنه هاي ما من طبيعة الحياة إنها تصير هيك حالة. بس بسوريا كان يصير كتير. كان في عنا أصدقاء اجتهم صور بالخطأ، تبادلوا يعني بالخطأ، وصلت صورة لشخص تاني، كمان تاركين أولادهم بجوز 3 شهور 4 شهور، الملامح معنا متوضحة يعني. فبصير الأب مغرم بصورة ابنه لمدة 1.5 سنة، بعدين بيكتشف إنه هذا ما ابنه، هذا ابن رفيقه الثاني، والصورة بالغلط وصلت لعنده. أبي بأول زيارة اجتني بعد 3 سنين وشوي، شهرين يمكن، ما كان أبي جاي. فسألت أخواتي إنه وين أبي؟ قال ما رضي يجي على الزيارة. قلت لهم قولوا له المرة الجاية يجي، قولوا له مالك مشتاق لك. بالمرة الجاية اجوا أخواتي وما اجى أبي كمان. قال لي أخي بيقول لك أبوك إذا حابه ينهار على الشبك بيجي. يجي؟ قلت له لا يجي. وضليت 8 سنين ما شفت أبي.
لولا الأمل بالسجن ربما كانت الناس انتحرت. قدرة الإنسان على التكيف تفوق قدرة كثير من الكائنات. بعتقد أنا لو حبسوا أي كائن حي، ما بدي أقول كلمة حيوان أو شيء، هاي المدة قد يكون قد يموت، أو قد بسبب الاكتئاب ينتحر أو شيء. الحقيقة بعد 5 سنين قد ما كان الواحد متزن ومتوازن وضابط إيقاعاته نفسيا، يعني في شيء بداخله بيتغير، بصير في حنين قاتل للحياة، بصير أدنى الشغلات، يعني تنزل المطر برا بيتمنى الواحد هيك إنه يكون هلا قد ما كانت الدنيا برد برا إنه ماشي تحت المطر. بشوف الشمس من الشبابيك بيتمنى إنه يكون هلا عم تحت الشمس. هلا عموما أنا بكتاباتي أحيانا بسلط الضوء على زوايا ما تناولوها الآخرين، وبحس من واجبنا أو من حق التجربة علينا أنه نضيء على كل زواياها. عموما اللي بيكتب عن السجن غالبا، وهذا شيء طبيعي أنه يكتب عن التحقيق والتعذيب والمآسي اللي بتصير، بس السجن ما بس هيك. أحيانا أنت بتكون عم تقاوم السجان بأنك تصنع شيء للحياة أو تصنع حياة. بالسجن ساعة نحن درسنا، ساعة قرينا، ساعة تعلمنا لغات، ساعة ترجمنا، ساعة كتبنا شعر، هذا ما مكانه الطبيعي هو السجن. هاي كانت حالة مقاومة لنبقى على قيد الحياة، لنبقى على قيد الأمل، لنبقى نحس حالنا منتمين للحياة. كان محتاج النظام نتيجة الضغوطات العالمية اللي بدأت تتمارس على النظم الاستبدادية ببداية التسعينات، كان محتاج شوي يقول إنه لا، أنا بعرض الناس على المحاكم. نحن كنا موقوفين 5 سنين عرفيا، وأصدقائنا 10 سنين عرفيا من غير أي محكمة. كنا ننزل على المحكمة، كان دائما يلتقى محامين يدافعوا عنا، وكانوا الحقيقة متطوعين من نفسهم ما من النظام، يعني بدون أجور يشتغلوا ومعروفين بالأسماء: منير العبد الله، سامي ضاحي، وخليل معتوق المعتقل كمان اليوم حاليا. إنه واحد ينتظر باص نص ساعة بدي إخلاقه، أنا انتظرت الباص من 2.5 سنين. أنا انحكمت 8 سنين بالتاريخ الدقيق لنهاية حكمي. رحلوني من صيدنايا لفرع التحقيق نمت ليلة، بعدها مباشرة لفرع فلسطين، الجهة اللي هي اعتقلتني بالأساس أو اللي أنا معتقل على اسمها. بيوم من الأيام دخل مدير السجن، فتح الباب، بدأ تلاوة أسماء. لا أعرف ألبس، الحقيقة ما عرفت. صديقي أبو جورجي كان جنبي، اسمه ما كان بهاي الدفعة، هو زرر لي البنطلون. كنت عم أرجف أنا إنه أنا طالع لبرا، شيء لا يصدق. وساعة طلعت للشارع تقريبا ما عرفنا نمشي. إجا شخص شافنا طالعين من الفرع، يبدو مبين على أشكالنا مثل أهل الكهف أو شيء، يعني عائدين من هذا الغياب. فنحن طلعنا من فرع فلسطين القديم اللي كان عند الجمارك، فما بنعرف إنه لازم نروح على اليمين ولا على اليسار. فطلع علينا هيك، شافنا، أشرنا إنه من هون، وطلعنا على الشارع. لقينا السيارات، كتراني السيارات كانت، شفنا نساء عم تمشي بالشارع، سمعنا أصوات ناس، شفنا أولاد عم تلعب بالطريق. كله كان هذا شيء جديد بشكل صدمة. يعني قدرت أوصل لبيت قريب إلي
بعرف البيت أنا بالمزة. فقلت له اتصل لي بالبيت، ببيتنا. اتصل بالبيت، بنتي الصغرى اللي تعرفت عليها على الشبك ردت على التليفون. قلت لها مرحبا، قالت لي أهلين عمو. قلت لها ما أنا ما عمو، أنا البابا. فيما بعد عرفت أنه كانت عندها رفيقتها جارتنا بالبناء، كانت عندها رفيقتها. فساعد قلت لها أنا البابا، تركت السماعة وراحت تخبر رفيقتها أنه أنا كمان صار عندي بابا. بعد وصولي لحمص، والدي موجود بالقرية اللي نحن منها، دير فول اسمها، قرية داغستان بحمص. فطلعنا تاني نهار أنا وأخواتي لعند أبي اللي ما شفته 8 سنين ونص. كان عندي كتير أحلام من السجن، أو هيك أفكار من السجن، إنه في كتير شيء بدي أحكي له يا لأبي، وفي كتير شغلات بدي أسأله عنها. يعني هيك امتلكت قدرة لأقول أعرف حاور هذا الرجل. ساعة طلعت أنا وصلت، كان الزمن فعل فعله بوجهه بجسده. فأنا ما بكيت بلقاء أي حدا بالسجن، بس ساعة شفت أبي بكيت. ساعة شفت وجهه مهدام. أبي كان خلال الانتظار تبع ال5 أشهر كان اجته نوع من سكتة دماغية، فكان كتير تعبان. هو الوحيد اللي خلاني أبكي بعد ما طلعت من السجن. وأنا بعرف بيحكوا لي كانوا يوم اللي كان يصير مثلا عفو بال91 صار عفو كبير، فأبي يطلع من البيت لبداية القرية محل ما بتوصل الباصات، يقضي النهار قاعد في صخرة هنيك، يكون قاعد عليها عم يستنى انه بركي اجا مالك. اطلاقا ما بيخطر ببالي حتى اللي الشخص الاشد لؤما كان بتعذيبي هو هذا العقيد علي اسماعيل. ابدا ما بيخطر ببالي معنى الانتقام الشخصي. انا بدي العداله مثل كل السوريين. في مجرمين بسوريا لازم يوقفوا لترد كرامات الناس، لازم يوقفوا مجرمين خلف القضبان ولازم يتحاكموا. أنا ما بدي شيء لشخصي. أنا صار أنا انسجنت وانسرق شيء من عمري وتدمر حتى مستقبلي. أنا يعني كنت بوضع حياتي شكل بعد السجن شيء مختلف. أنا ما بدي شيء إلي، بس ما سوريا ما بتنصلح. في نهر من الدم خلف هذا النظام، في أعمار مسروقة لناس، في إجابات لازم كان يجاوب عليها، في أسماء ناس مفقودين، هدول كلهم لازم ينعرفوا. ما في نظام بالدنيا بيعمل هيك. هذا النظام كلمة استثنائي لا تكفي، ما بتكفي لهذا النظام كلمة استثنائي. بسوريا في صعوبة لإجراء المقارنات، أنه حقيقة السوريين، نحن كسوريين ما بنعرف الكيفية الطبيعية للعيش البشري. أنت بس تحتكي بشعوب أخرى عايشة بشكل طبيعي تكتشفي أنه أنت مختلفة وأنت شيء تاني. ولذلك حتى بعد مغادرة السجن بتحس أنه غادرت لعالم أكثر سعة، لكنه سجن بالنهاية، سجن كبير شوي. أنا ساعات شفت بشر آخرين ببلدان أخرى حتى حركة جسدهم
فيها حرية وهن ماشيين بشكل طبيعي. نحن بنمشي مثل العسكر، بنطلع بطريقة مثل العسكر، مدجنين مجني عملوها بسوريا، خلونا غير طبيعيين، نحن مشوهين. عندي حلم بيوم من الأيام أحفادنا ما يفوتوا على سجن اعتباطي، ما تيجي دورية أمن تاخذهم من غير شكل قانوني، ما يفوتوا على السجن لأنه حكوا كلام ما بيعجب سلطات حاكمة أو مستبدة، أو يعيشوا طبيعيين مثل باقي البشر، ما مثل باقي كل شعوب العالم. شلون بتعيش، شلون بتكون حرة.